Do you feel the vibes? أهلا وسهلا فيكم درس جديد. اليوم رح نشرح تعليم ال sweep اللي هي البصق profile عبر مسار أو بالاعتماد على مسار معين. أنا راسم المكعب أمامي للتوضيح. رح أبدأ بسكتش على هذا الوجه، رح أرسم دائرة مثل ما شايفين، رح أعمل finish sketch. رح تكون هو ال profile بدي ابصقه، لكن البصق رح يتم عبر مسار. المسار لازم ينرسم على مستوي غير المستوي رسم ال profile. رح اخد سكتش جديد على السطح اللي موجود امامي. مثل ما شايفين ال profile رسم على هذا الوجه. هلا انا اخد سكتش على هذا السطح، رح ارسم مسار اللي بدها تتم عملية البصق عليه. رح ارسم خط مستقيم، بعدين رح اخد مثلا قوس بهذا الشكل، رح اخد قوس تاني بثلاث نقاط، بهذا الشكل مثلا، وبعدين وليكن مستقيم رح اعطيه قيد تماس هون. رح اعمل finish sketch. حاليا تعليمة ال sweep ال profile هو طبعا صار عندي سكتشين هون، سكتش الأول وسكتش الثاني. السكتش الأول اللي فيه ال profile، بنحدد ال profile اللي هو السطح الدائري. هلا بدنا نحدد ال path، المسار اللي بده يتم عليه البصق. المسار هو هذا الخط. بنلاحظ كيف رح يتشكل عندي جسم مقطعه ال profile ومبسوق بشكل يوازي المسار. طبعا هون عندي خيارين، عندي خيار انه يتبع المسار او يكون موازي للمسار. نلاحظ الاختلاف بين الخيارين، انه يتبع المسار او يكون موازي للمسار مثل ما شايفين. طبعا هون ال sweep ممكن يكون join وممكن يكون cut مثل ما اخذنا بال extrude، انه ممكن يكون قطع او يكون خلق. طبعا مثل ما شايفين هون تمت عملية البصق بتعليمة ال sweep. ممكن أعدل عليها. ممكن نجعلها من النوع ال cut. مثل ما شايفين.